بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. حديثنا اليوم أيها الكرام عن دعوة الإسلام للوسطية ومظهر الوسطية في العبادة. العبادة في الشريعة الإسلامية صلة بين العبد وربه. الإسلام كما راعى جانب الجسد راعى جانب الروح، وأمر الإنسان أن يكون متصلا بالملأ الأعلى، واتصال الإنسان بالملأ الأعلى يكون عن طريق العبادة. وأهم شيء في عبادة الإنسان هو الصلاة، ولذلك جعل الإسلام الصلاة هي الركن الأساسي الذي تظهر فيه عبادة المرء، والذي يظهر فيه قربه من الله سبحانه وتعالى. والصلاة في الإسلام كما أنها صلة بين العبد وربه هي علامة حسن إسلام المرء. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. من تركها يعني جحودا ونكرانا لها. لكن النفس البشرية والطبيعة البشرية مجبولة على أنها تتعب وتسأم وتمل، فلو أن الإسلام شرع هذه الصلاة دائما وأبدا في حياة الإنسان لملها الإنسان ولترك الإنسان عبادة ربه، لأن طبيعة وجبلة الإنسان البشري تأبى الانسياق في طريق واحد دون تغيير. ولذلك من شريعة الإسلام الوسطية وسماحته ودعوته إلى الوسطية جعل هذه الصلاة متفرقة على أوقات اليوم كاملا، فصلاة الفجر في موعدها في بداية اليوم، وصلاة الظهر في منتصف النهار، وصلاة العصر بعدها بساعات، وصلاة المغرب عند غروب الشمس، وصلاة العشاء في أول الليل. ويترك الله سبحانه وتعالى الليل كله لكي يخلو الإنسان مع نفسه، حتى إذا أشرق الصباح صلى الإنسان صلاة الغداء وهي صلاة الصبح. فتفريق الصلوات على هذه الكيفية وهذه الخمس صلوات هذا مظهر من مظاهر التشريع والسماحة والوسطية في الإسلام. ولذلك الذي يتعب نفسه ويرهق جسمه ويرهق عقله ويرهق روحه بالانغماس في العبادة والانقطاع لها، هذا أيضا نهى عنه الإسلام. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث يأمر النبي صلى الله عليه وسلم فيه ويظهر فيه سعة الإسلام، تظهر فيه سعة الإسلام وتظهر فيه روح الإسلام السمحة: إن المنبت لا أرضا قطع ولا ظهرا أبقى. ما معنى هذا الحديث؟ معناه أن الإنسان الذي يركب دابته أي ظهر الدابة ويسير في الطريق سيرا ليلا ونهارا ليلا ونهارا، تأتي عليه بعض الأوقات وبعض اللحظات يتعب هو ويتعب فرسه، فلا هو أكمل الطريق ولا هو أراح نفسه وجسمه وأراح دابته. ولذلك حينما أتى ثلاثة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادته، فأخبرتهم السيدة عائشة أن النبي يصوم كذا ويصلي كذا ويزكي بكذا ويفعل كذا. قالت السيدة عائشة: فكأنهم تقالوها، أي عدوها قليلة. قال: هذه عبادة النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا. ولكن بعد أن فكروا قالوا: أين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم؟ النبي قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، أما نحن فلا بد إذا أردنا أن نصل إلى هذه الدرجة أن نفعل شيئا كبيرا. قالت السيدة عائشة: أما أحدهم فأقسم وآلى على نفسه أنه يصوم النهار أبدا لا يفطر. والثاني قال: وأما أنا فأصلي الليل كله لا أرقد. والثالث قال: وأنا أنقطع عن النساء فلا أتزوج. فجاء النبي صلى الله عليه وسلم فأخبرته السيدة عائشة بما قال هؤلاء الرهط الثلاثة، فغضب النبي صلى الله عليه وسلم وقال: أما وإني أخشاكم لله وأتقاكم لله، ولكني أصوم وأفطر وأصلي وأرقد وأتزوج النساء، تلك سنتي،
فمن رغب عن سنتي فليس مني. يذهب النبي صلى الله عليه وسلم ذات مرة في سفر، وربما كان في سفر للحج أو العمرة، فيجد الناس وهم يستريحون في ظل الأشجار، كل واحد منهم يستظل بشجرة إلا رجلا يدعى أبو إسرائيل يقف وحده ويظلله الناس ويقف في الشمس. قال: ما بال هذا؟ قالوا: يا رسول الله، هذا رجل يدعى أبا إسرائيل نذر لله عز وجل أن يقف هكذا في الشمس وأن يظل صائما إلى أن يذهب. قال: سبحان الله، إن الله لغني عن تعذيب هذا لنفسه. لماذا يعذب نفسه؟ الله سبحانه وتعالى في سورة النساء يقول: بسم الله الرحمن الرحيم: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. يقول: إن الله لغني عن تعذيب هذا نفسه، مروه فليستظل، مروه فليستظل ولكن ليتم صومه. هكذا كان حياة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه عبادة النبي صلى الله عليه وسلم، عبادة وسط. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا بنفحات سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا جميعا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أقول قولي وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.